میں قبلہ سپرنٹینڈنٹ پولیس پنجاب پولیس کے ایس پی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ خوبصورت آواز کے حامل، مارچ میں آپ پاکستان آئے تھے اور پورا مہینہ ماہ رمضان المبارک کا بہت ساری خبریں ہمیں موصول ہوئیں۔ آپ جہاں بھی گئے آپ نے دل جیتے لوگوں کو، کیا کہیں۔ آج بھی انشاءاللہ جھنگ شہر بڑا پیار کرنے والا ہے۔ یہ دھرتی اولیاء اللہ کی دھرتی ہے، علم والوں کی دھرتی ہے، اور یہاں کا جو ایجوکیشن نظام ہے وہ بڑا پایا ہے تکمیل تک اور عروج تک۔ مجھے یاد ہے 1996-7 میں آپ کے جھنگ کے بہت سارے دوست پنجاب یونیورسٹی میں میرے کلاس چل رہے، اور وہاں سے میں پھر پہلی بار ان کی دعوت پر، جو اس وقت بڑی اعلیٰ پوسٹ پر بھی موجود ہیں، تو ان کی وساطت پر میں پہلی بار 25-30 سال پہلے یہاں آیا تھا۔ تو جھنگ شہر ایجوکیشن کے حوالے سے پاکستان کا ایک تاریخی شہر ہے۔ میں یقیناً داد جو آپ دیتے ہیں کمال کی دیتے ہیں۔ میں دعوت دے رہا ہوں جناب قبلہ زینت القرہ، فخر قرہ، نجم قرہ، القاری الشیخ احمد محمد نئی، اسلامی جمہوریہ مصر تشریف لا چکے ہیں، مائک پہ موجود ہیں۔ ایک بھرپور نعرہ لگا کے استقبال کیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ اس نعرے پر بھی آواز زیادہ ہونی چاہیے، کیونکہ جیسے قرآن علی نے پڑھا ہے، نہ کوئی پڑھ سکا نہ کوئی پڑھ سکے گا۔ پاؤں ایک رکعت تک دوسری تک پہنچنے سے پہلے جو قرآن پڑھ لیتا تھا اسے علی کہتے ہیں۔ نعرہ حیدری، حیدری۔ اور حضور کا فرمان آب کوثر پہ مولا علی اور قرآن اکٹھے ملیں گے۔ نعرہ حیدری، حیدری۔ خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، یہ پڑھنے کے بعد حضور نے فرمایا میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک اہل بیت۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حیدر، حیدر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شكرا على حسن الاستقبال. شكرا إن أنا اليوم موجود باكستان. شكرا أخي الشيخ منظور أحمد والشيخ محمد علي والشيخ مطي سلطان. شكرا حسن الاستقبال، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يديم علينا الخير جميعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.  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  رميم.   رميم.    رميم.    رميم.
قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض سبحان الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سبحان الله. क्या बात है. اللهم زد أحسن يا شيخ. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. ما شاء الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس
والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك سبحان الله. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.